السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي المتابعين، حبيت أعرض لكم من تصميم 3D، تصميم مطبخ لون أبيض. أولا بيكون معك دولاب زجاج طولي، بعدها بيكون معك ثلاثة دواليب مكونة من درفتين تحت وفوق. بعدها بيكون معك دولاب طولي زاوية، الذي هو الزاوية، دولاب زاوية طولي، بيكون الدرفة درفتها زجاج. بعدها بيكون معك دولاب مكون من درفتين تحت وفوق. بعدها بيكون معك الشفاط، الشفاط مع الفرم. بعدها بيكون معك دولاب الدبة الغاز. بعدها بيكون معك سلة الدقيق. بعدها بيكون معك الدولاب طولي زجاج. بعدها بيكون معك دولاب 2 دواليب مكونة من درفتين. بعدها بيكون معك المغسلة، فوق المغسلة بيكون معك شبك صحون، هذا شبك صحون الوجه زجاج. بعدها بيكون معك 3 أدراج اللي بجوار المغسلة. بعدها بيكون معك دولاب ودرفتين فوق. هذا التصميم كامل. هذا الجهة، جهة اليمين، جهة المغسلة. هذا جهة الشفاط والفرم. هذا الجهة الثالثة. إذا عجبك الفيديو اضغط إعجاب واشتراك ودعمنا بلايك.